الوغ بطبيعة الحال كاينين دي فيران كي سون سبيسيو. باغ اكزومبل هنا فيران روتاتيف. On va alimenter de la chambre la chambre et vous avez en même temps le vérin vous avez un système de transformation de mouvement. Il a alimenté de la chambre. Le vérin va se déplacer dans le sens. Le système se met pignon. Le système pignon. C'est une crémaillère. Alors déjà je fais la transmission, la transformation de mouvement. Pignon et la crémaillère qui permet de transformer le mouvement de translation du piston à un mouvement de rotation sur l'arbre de sortie. Oui. Qu'un deuxième vérin, un vérin télescopique. Alors un vérin télescopique, il est composé de plusieurs tiges. Oui. Alors كتخرج الأولى مثلا كتسالي كتبع هادي كتسالي هادي غتبدا تخرج دابا حتى توصل هنا. تبدا تخرج الثانية حتى هي توصل هنا. بحال مثلا داك لانتير ديال الراديو. داك لانتير ديال الراديو الا فاش كتشدو كتخرج هاديك الصغيرة من بعد كتبع الكبيرة من بعد حتى نفس لو برانسيپ بالنسبة لانفيران تيلسكوبي. بحال مثلا هاديك لاكان حتى هي ديال الصيد مثلا كل تيج كتكون وسط وحدة أخرى تخرج لا بروميير من بعد لا دوزيام ainsi de suite. Alors vous avez un multiplicateur de pression. Alors vous avez une tige, oui, avec deux pistons, le piston هنا le piston هنا, avec une différence de diamètre. Une différence de diamètre بطبيعة الحال. Alors فاش كان appliquer هنا une pression على هاد la surface, c'est la même هاد la pression على هاد la surface. Oui. Alors هادي بدات تتحرك بواحد لا فورس بدات تكري هنا واحد لا بريسيون. alors هاد لا بريسيون على هاد لا سيرفاس هي هاد لا بريسيون على هاد لا سيرفاس متفقين. alors كتولي عندي هاد لا سيرفاس مع لا سيرفاس كاينه بيناتهم ديفيرونس حيت لي ديامتر غتولي لا بريسيون بيناتهم اون ديفيرونس. الى الى اليمونتيت من هنا لهنا غيولي عندي من هنا لهنا ولا من هنا لهنا تولي مره غيكون عندي ملتيبليكاسيون دو بريسيون ou la diminution de pression. Oui. Alors, on a un exemple d'un vérin, un vérin avec amortissement. C'est-à-dire un dessin qui est réel d'un vérin avec amortissement. Vous avez la tige de vérin, vous avez le piston, vous avez les éléments de guidage. Le piston qui يتحرك à l'intérieur de le cylindre. Oui, ou bien l'alésage. Vous avez هنا les joints d'étanchéité. شنو هما لي joints d'étanchéité؟ c'est-à-dire إلا أليمونتيت هنا بالزيت مثلا بالويل ou bien de l'air ما يخرجش لا شومبر الأخرى كيدير ليتونشيتي كيدير العزل. alors la même chose فاش كان أليمونتي هاد لا شومبر داك الشيء هاديك لا بريسيون ما خصهاش دير لي فويت لو دوزيام شومبر دير ليزولاسيون في نفس الوقت كيتحرك. هادي كتسمى ليتونشيتي. ليتونشيتي هو العزل. بحال مثلا الا بغيتي دير مثلا واحد لا كليماتيزاسيون في واحد لاصال راه بطبيعة الحال غدير ليطونشيتي. شناهي ليطونشيتي؟ غتبدا تسد البيبان غدير ليهم لي جوان غتسد مثلا الشراج وغدير ليهم لي جوان باش ما يخرجش داكشي اللي كاين على برا ما يدخلش للداخل داكشي اللي كاين عندك للداخل ما يخرجش على برا. هذيك هي ليطونشيتي. وي. alors vous avez le piston هنا طومبون d'amortissement كاين الاول وكاين واحد دوزيام طومبون d'amortissement هنا. alors هنا l'alimentation ديال la chambre arrière هنا l'alimentation ديال la chambre avant. هنا vis de réglage d'amortissement هنا vis de réglage d'amortissement بالنسبة لهنا بالنسبة لا sortie هنا بالنسبة لونطري. alors مثلا فاش غنبغي نخرج دابا هاد لو فيغان هاد تيج نبغي نحرك هاد لو فيغان في لو سونس ديال السورتي غناليمونتي هاد لا شومبر ça marche. alors غندزي هاديك ديال l'huile il va appliquer la force ou bien la pression على هاد لا سيكسيون. alors هاد دو l'huile اللي غيدخل لهاد لا شومبر في نفس الوقت غيدوز هنا في هاد لوريفيس هنا غياليمونتي هاد لا شومبر ça marche. alimenter هنا alimenter هنا il va appliquer la pression sur le piston. alors يبدا هاد لو بيستون يتحرك vers la gauche. alors هاد الليكيد اللي كاين هنا ولا لير اللي كاين هنا غيبدا يخرج vers l'extérieur. فين غادي يخرج؟ alors عنده هاد لو chemin vers l'extérieur وعنده هاد لو chemin هنا vers l'extérieur. هاد لو chemin vers l'extérieur يعني عندي واحد لا ليبرتي باش غادي يخرج ما كاين اللي حبسو.
الوغ الا كانت هاديك لا ليبرتي يعني كاين ليسباس فين غادي يتحرك لو فلويد اوتوماتيكمون هاد لا تيج راه تبدا تتحرك بواحد لا غروند فيتاس، تتحرك بواحد لا غروند فيتاس، تتحرك شنو غيطرا؟ هاد لو طومبون دامورتيسمون غادي يدخل هنا، ça marche. الوغ هاد لو طومبون غادي يدخل هنا غيولي يسد ليا هاد لابارتي، هاد لو شومان ما يبقاش، سيدير لو فلويد ما يبقاش يدخل هنا يخرج هنا. الوغ هداك لو فلويد اللي غيبقى غيولي اوبليجي دو باسي كامل، غيولي يدوز من هاد لوريفيس. الوغ انا الا جيت زيرت هاد لوريفيس هذا زيرتو مزيان، هداك لو فلويد غيدوز بزز، غيدوز بشويه عليه، اوبليجي هاد لا تيج غتحرك بشويه. الا جاب الله حليت هاد لافيس مزيان، خليت ليسباس، راه غتبقى فيتاس ديال لا تيج غتبقى تري امبورطونط. سيتادير هاد لامورتيسمون راه ما كيبداش حتى كتدخل هاد لو طومبون هنا، يعني حتى كيقرب هاد ليليمون كامل، حتى كيقرب يوصل عاد هاد لو طومبون غيسد ليا هاد لابارتي، غيولي لو فلويد يدوز جوست فهاد لو شومان. مارش. الوغ نفس الشيء بالنسبه لا سورتي، فاش غنبغي ندخل يعني بالنسبه لونطري، فاش غنبغي ندخل لو فيغان غناليمونتي هنا، غيدخل الفلويد هنا، يدخل هنا، يدخل هنا، il va alimenter هاد لا شومبر، هاد لو بيستون غيولي يتحرك. الوغ هاد لو بيستون فاش غيكون هنا يعني عندو لا بوسيبيليتي يدوز الفلويد يعني يدوز لو فلويد فهاد الوسط، حيت لو بيستون ديك الساعة هاد لابارتي ديال لو بيستون هاد لو طومبون غيكون في شي بلاصة هنا، يعني لو فلويد اللي عندي هنا في لاشومب ممكن يدوز في هاد الوسط، وفي نفس الوقت كيدوز في هاد لوريفيس، ça marche. الوغ اون فوا كيقرب لو بيستون، هاد لو بيستون كيقرب هنا، هو لوكا دابا فاش مرسوم لو ديسان، هاد لو بيستون دابا راه قرب يوصل لافان ديالو، كتلاحظوا هاد لو فلويد اللي كاين هنا فين غادي يدوز؟ هنا إلي فيرمي، هو مسدود. باش مسدود بهاد الطومبون. هاد لو فلويد اللي باقي هنا فين غادي يدوز؟ عندو واحد لو شومان غيدوز هنا، ça marche. هاد لو فلويد عندو هاد لو شومان باش يدوز في هاد لافيس. لوغ هنا انا جو بو ريغلي لامورتيسمون، حليتو مزيان راه غيكون هنا ان شوك، درت شويه راه يبدا يتحرك بشويه حتى يتحط، درتو يعني كنريغلي هنا لا فيتاس ديال لونطري، هنا لا فيتاس ديال لا سورتي، ça marche. Alors هذا c'est un cas réel d'un vérin. Alors un amortissement qui est réglable كنلقاو هاد السامبول مع لا فلاش. alors هذه هي لا بارتي ديال لي كونفرتيسور بنوماتيك هيدروليك، عندنا فيهم برينسيپالمون لي فيران، كاينين دوطخ الا بغيتو تزيدو دوطخ انفورماسيون، كاينين مثلا لي موتور بنوماتيك، كاينين لي موتور هيدروليك، ولكن بالنسبه لكم دابا بور لو بروغرام هنا سي بلوز انتريسون دو سافوار هاد لي فيران كومون ترافاي يعني، ومن بعد غنشوفو لا كوموند ديالهم ا بارتي دو ستريفيي. بون شانس.